لا تبكي يا جدة، لا تبكي. كنت أدري إنه كان عند قبر أمك. ترحم عليها يا جدة، ترحم عليها. ما أدري وش اللي صار لك عقب موتها. خلنا يا جدة نقرأ الفاتحة ونروح. يلا يا أمي. جاك يوبا ما اريده اتزوج وما اريده. انت مهبوله، في احد يرفض نسب الشيخ سليمان؟ انا يوبا لا ودي اكون ضره بعد. يا بنيتي حرمتها مضاوي مريضه، تودع باي لحظه، حينها تكونين الشيخه رجوه الامره الناهيه. شوفي الحلال والعز هذا كله اللي في الديره بكره يصير لك. يوبا حرام عليك، شيخ سليمان أكبر منك، شلون تقبل تزوجني الرجل أكبر منك؟ إيه، ودك تتزوجي سلامة اللي ما يملك شيء. اسمعي يا بنت، الله عالي بسماعه، إن ما تزوجت الشيخ سليمان لكن ذلك. ودي تفهمي إن أنا أعطيت الشيخ كلمة أموت وما تراجعنا. وش اللي اسمعه؟ شلون تزوج الشيخ سليمان؟ ابوي عماه الطمع. لكن انا ولد خالتك، وانا حق بيتش من الغريب، وانا احبك يا رجوه. وانا احبك وما اريد غيرك. مير ابوي يذبحني لو رفضت. زين لا عاد. انهزم من الديره، ندخل ديره الشيخ عوض هو يحمينا. يا سلام، انا ما اقدر اعيش عمري وانا خايفه. يا بعد قلبي. قول انت معي لا تخافين. الليله جهزي روحك وننهزم من الديره. تهجى اللي نسويه صحيح؟ اي صحيح. اي صحيح يا رجوه. انا احبك وانت تحبيني، ودنا نتزوج على سنة الله ورسوله. الليله يا رجوه. تلتزمين يا رجوة، متى تلتزمين؟ بسيطة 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 يا رجوة. ودي تنهزمين مع السقيطة سلامة، ودي تسودين وجه هذا العرب. والله والله اذبح واشرب من دمه. ارجاك يوبا ارجاك، ما يصير الا لودك. انا بتزوج الشيخ بس لا تأذي سلامة. تحرق قلبي بنارك، شوفني يشكي همومي والصدر يشكي الجراح. يا يوبا بنتك
غدت بالهم من قسوة قرارك والشحوب يمر وجهي والدمع بالعين طاح ينكوي قلبي بيدك وينحرق جافي بنارك والفرح من نظرة عيون المحاجر كيف راح يا يبا ارفق ترى ارويت بنتك من مرارك والمشاعر طير حور اشتاق تعتق له سراح كل منك يبا أنا قادر أسامحك على اللي سويته بسلامة أنا قادر فيو مشاهدة أكثر بحث أقل